ازيكم؟ تخيلوا معايا كده موظف شايل الشركة كلها على دماغه، يعني هو الاتش ار والسيلز والماركتينج والحسابات، بيعمل كل حاجة. هل الشخص دوت هيقدر يطلع كل الحاجات ديت بشكل كويس؟ ده لو قدر اصلا يعملها، ده لو امير كرارة شخصيا مش هيقدر يعمل الكلام دوت. نفهم بقى من الكلام دوت ان التخصص هو اساس كل شيء. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش ان الواحد يبقى صاحب بالين، لان زي ما قالوا صاحب بالين كذاب. وبنفس المنطق دوت برامج الكمبيوتر او مواقع الانترنت كمان لازم تتقسم لعناصر او كومبوننتس، كل كومبوننت مسؤول عن حاجة معينة وله وظيفة معينة. وده مبدأ مهم جدا في علم البرمجة، بنسميه separations of concerns او فصل الاهتمام. يعني من الاخر كل كومبوننت في السيستم له وظيفته، ملوش دعوه بغيره، عشان في الاخر ما تبقاش لا مؤاخذه مليطه. ومن هنا جت فكره ان هم يقسموا السيستم لباك اند وفرونت اند. باك اند يعني واجهه خلفيه، وفرونت اند يعني الواجهه الاماميه. الواجهه الخلفيه بتهتم بكل ما هو ليه علاقه بحاجه اسمها البيزنس لوجيك، اللي هي مثلا حفظ البيانات في قاعدة البيانات، استدعاء البيانات من قاعدة البيانات. بالمناسبة قاعدة البيانات هي اسمها الداتابيز. أو مثلا التواصل مع الخدمات التانية زي مثلا خدمات الدفع عن طريق الإنترنت، أو عملية تأمين بيانات المستخدمين، أو اللي هي بيسموها السكيورتي. يعني باختصار هي كل الوظائف اللي موجودة على السيستم بتاعنا اللي المستخدم مش محتاج يشغل باله بيها، أو مش محتاج يشوفها وهي بتحصل، او فيها معلومات حساسه مش المفروض اي حد اصلا يشوفها. اما الواجهه الاماميه بقى هي على العكس تماما، ده هي كل حاجه المستخدم بيشوفها او بيتعامل معاها، زي الزراير اللي بندوس عليها، زي الفورمز اللي احنا بنملاها، زي القوائم اللي بندوس عليها اللي بتودينا لاماكن مختلفه من الموقع. كمان هي مسؤوله انها ترسل وتستقبل البيانات اللي بنعرضها للمستخدم. الفصل ما بين السلطات، قصدي الفصل ما بين الفرونت اند والباك اند، بيكون واضح بشكل صارخ جدا في برامج المحمول. ليه؟ لأن البرنامج اللي موجود على الموبايل ده هو الفرونت اند، والسيرفر اللي البرنامج ده بيتعامل معاه بيكون هو الباك اند. أما بقى بالنسبة للمواقع، فالفاصل اللي ما بينهم مختلف شوية، ومحتاج ان احنا معلش نركز حبتين، لأنه في الواقع الفرونت اند والباك اند بتوع الموقع بيبقوا موجودين على السيرفر. الفرق الوحيد هو الباك اند والفرونت اند بيشتغلوا فين. طبعا انا متاكد دلوقتي ان انا لخبطتكم، بس يعني معلش اصبروا معايا في الحته ديت. لو فهمتوها بجد الموضوع هيفرق معاكم جدا في كل الحاجات اللي هنتكلم فيها بعد كده. في حاله الموقع الالكتروني الباك اند هو السيرفر، بالتالي دي ما فيهاش مشكله، يعني البرنامج اللي بيشغل الباك اند هو موجود على السيرفر. طيب الفرونت اند بقى هي دي اللي فيها قصه. الفرونت اند بيبقى موجود على السيرفر، بس المتصفح بتاعنا بينزله الاول عشان يقدر يشغله. زي ما احنا لما مثلا نحب ننزل اي برنامج على الموبايل بتاعنا عشان نشغله، بنخش على الستور او المتجر يعني بتاع الموبايل، سواء اندرويد او اي او اس. ومثلا عايز انا انزل الانستجرام، فبروح داخل ادور على الانستجرام انزله، وبعد ما ينزل خلاص ابدا اشغله في اي وقت. نفس الفكره بتحصل ما بين الفرونت اند والبراوزر، بس الفرق ان البراوزر ما بيحفظش الفرونت اند، كل مره بنخش على الموقع بينزل الجزء اللي هو من السيرفر اللي هو الفرونت اند عشان يقدر يشغله ويعرضه لنا. يعني احنا ممكن نعتبر الفرونت اند في حاله المواقع هو البرنامج اللي بينزل على الموبايل، بس في الحاله ديت بينزل على ايه؟ على البراوزر. طيب من هنا بقى هيبقى تركيزنا كله على الفرونت اند. طبعا هنتكلم على الباك اند ده في وقت من الاوقات قدام، بس المهم الاول نفهم الفرونت اند بيشتغل ازاي. والناس بتفضل انها تبدا بالفرونت اند لان هو سهل وظريف وفيه حاجات لطيفه قوي، والحاجه اللي بنعملها بالفرونت اند بتبان قدامنا ونقدر نعرضها للناس التانيين. يعني انا ممكن اعمل موقع كامل بالفرونت اند بس من غير باك اند. طبعا هيبقى ناقصه شويه وظائف معينه، بس على الاقل تقدر توريه للناس، تقدر تقول للناس بصوا يا جماعه انا اهو بعمل موقع يعني. طيب الفرونت اند ده متكون من ايه؟ الفرونت اند بتاع المواقع، احنا هنركز كمان على الفرونت اند بتاع المواقع. متكون من ايه؟ من ثلاث حاجات: حاجه اسمها ال HTML، وحاجه اسمها ال CSS، وحاجه اسمها الجافا سكريبت. ال HTML ده هو المسؤول عن الستراكشر، هو المحتوى شخصيا، هو الصور والكلام والفيديوهات والحاجات ديت، تمام. السي اس اس ده الشكل، اللي هو ايه، انا عايز اكبر الفونت هنا، عايز اكبر الصوره دي، عايز اخلي الفيديو ده ياخد الشاشه كلها، عايزه ياخد الحته دي بس، عايزه يقعد هنا، عايزه. فالسي اس اس ده مسؤول عن التصميم، تمام.
اخر حاجه بقى هي الجافا سكريبت، ودي لغه البرمجه، والجافا سكريبت دي من اشهر لغات العالم دلوقتي ومطلوبه بشكل كبير قوي. ولو اتعلمناها يعني انا ممكن اجزم ان انتم ممكن تلاقوا وظيفه في خلال سنه، سنه ونص من اول ما تتعلموا الجافا سكريبت. الحلقه اللي جايه بقى هنتكلم فيها عن ال HTML، وهو غالبا هياخد كذا حلقه الحقيقه، ودي هتبقى اولى الحلقات اللي هنبقى نشتغل فيها بشكل عملي، وهنبقى نشير السكرين وهنشتغل وهنقعد نقول بقى ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها. بس من دلوقتي بقول لكم انت مش محتاج اكتر من كمبيوتر يعني. يلا اشوفكم المره الجايه، سلام.